أعزائي طلبة وطالبات الصف الأول إعدادي مدارس تجريبي منهج Opportunity 1. معكم مستر عماد فوزي. النهاردة هناخد مع بعضينا الوحدة طبعا ال21 وهنبدأ مع بعضينا بالكلمات المهمة على اليونت. طبعا يونت 21 بتتكلم على حاجة اسمها سي ستوريز. هنبدأ بالفوكابولري ستادي مع بعضينا كده. fisherman's story، whirlpool دوامة، prayer صلاة ودعاء، barrel يعني برميل، فلوت يعني يطفو، terror يعني رعب، soul يعني روح أو نفس، horizon اللي هو الأفق، storm عاصفة، survive ينجو بحياته، recover يتعافى أو يشفى، fisherman صياد، companion أو companion يعني اللي هي إيه رفاق، recognize يتعرف على، fishing boat مركب صيد، wave يعني موجة، pick someone up يعني يلتقط شخص أو يلتقط شيء، tie someone to يعني يربط فيه، go down equal sink، go over equal cross يعبر فوق، conclusion خاتمة أو نهاية، strange طبعا ده adjective صفة معناها غريب، calm يعني هادي، horrible يعني فظيع، safe يعني آمن، enormous يعني ضخم، terrified يعني مرعوب، terrible فظيع، horrifying يعني مرعب. new expressions بعد التعبيرات الجديدة اللي معانا اللي موجودة on the edge of على حافة أو طرف، move towards the whirlpool يتحرك في اتجاه الدوامة، go in the direction of whirlpool يعني يذهب في اتجاه الدوامة، say a prayer يتلو صلاة، I thought my life was over اعتقدت أن حياتي انتهت، at great speed بسرعة شديدة، break my body and soul yes يعني حطمت جسدي ومعنوياتي، bring a story to a conclusion يعني القصة، fall overboard يعني يسقط من على المركب yes. sea sports رياضات مائية، wind surfing ركوب الأمواج، water skiing التزلج على الماء، high waves أمواج عالية، sea creatures مخلوقات بحرية، exhausted exhausting منهك أو متعب، exotic island جزيرة غريبة، sea port ميناء بحري، beach شاطئ، sailing الإبحار، fishing الصيد، freeze يجمد، freezing يعني متجمد أو شديد البرودة yes. دي كل الكلمات اللي موجودة معانا. في بعض الناونز زي الرعب طبعا لو هي كفيرب هنقول to terrify، لو هي adjective الصفة معناها terrified، الادفرب منها terrifyingly، safety to save الصفة منها safe يعني آمن، الأوبزيت منها unsafe يعني غير آمن، safely بأمان، clarity يعني وضوح، لو الفيرب منها to clear يعني يوضح، clear adjective معناها واضح، unclear معناها غير واضح الأوبزيت، clearly بوضوح، dismount الفيرب منها die يموت، dead ميت، alive الأوبزيت منها على قيد الحياة. more examples بعد أمثلة أكثر زي mystery يعني غموض، mysterious غامض، long طويل، lens طول، fortune ثروة، fortunately لحسن الحظ، common يعني شائع أو معروف، uncommon الأوبزيت منها معناها غير شائع أو غير معروف. معايا حاجة برضو حاجة اسمها time sequence words yes اللي هي تتابع الأحداث. we can make our writing better by using the following sequence words يعني نقدر نخلي الكتابة بتاعتنا أفضل لما نستخدم تتابع الكلمات دي. يعني لما أجي أتكلم أبدأ مثلا first في الأول، بعد كده بقول next Italian then
الفكرة اللي بعد كده after that بعد ذلك one night ذات ليلة when عندما suddenly فجأة meanwhile في نفس الأثناء in the end في النهاية afterwards فيما بعد one day ذات يوم. دي حاجات كلها بتساعدني ان انا ابدا مثلا او اتكلم في موضوع ايه باراجراف عايز اكتبه. زي لما اقول كده one night the weather was fine and we were having lunch at home. yes. هنبدا بقى ايه suddenly فجأة Dad suggested going out for a walk. يعني بابا اقترح الذهاب للخارج نتمشى. First we walked by the Nile. أولا مشينا جنب النيل. Then we went out on a boat. ذهبنا لركوب المركب. After that بعد ذلك Dad bought us some ice creams. In the end في النهاية we were all very tired so we went back home. yes. دي لو احنا عايزين نبدأ نتكلم في باراجراف أفضل نخلي الكتابة بتاعتنا ايه الرايتنج أفضل وكويسة. some exercises بعض التمارين اللي موجودة على الفوكابولري الكلمات اللي احنا خدناها. choose the correct words in practice. number 1 the line between the sea and the sky is called the. طبعا الخط اللي هو بيفصل بين السماء والبحر ده بنسميه حاجة اسمها الهورايزون. اللي هو ايه الهورايزون ده اللي هو الأفق اللي هو ايه الأفق. اوكي. بعد كده number 2 when you are very tired from work or sport you are. لما انت بتكون تعبان من رياضة او عمل نقول انت exhausted يعني منهك او متعب. كلها طبعا على الفوكابلر اللي احنا خدناه. a word that means almost the same as horrible is. كلمة بتساوي horrible يبقى اسمها ايه دي؟ yes terrible. كلمة ايه terrible. terrible equal horrible. fishermen catch the fish and put them in a. طبعا الصيادين بيصطادوا السمك ونحطوه فين في barrel. barrel هنا يعني برميل. اللي بعد كده when the water is very cold it is. طبعا المية لما تكون باردة جدا نقول عليها freezing. نقول عليها ايه freezing يعني متجمدة. are some of the most dangerous animals in the sea. يعني عبارة عن أسماك خطيرة جدا في البحر. طبعا هي الأسماك القرش اللي هي الشاركس اللي هي إيه الشاركس. yes. there aren't any on calm tree يعني في الماء الراكد. الماء إيه الراكد. طبعا الماء الراكد مفيش إيه high waves يعني أمواج عالية. أمواج إيه عالية. number 8 I don't go because I don't want to kill any fish. أنا ما بحبش أروح إيه عشان ما بحبش أقتل السمك. طبعا fishing الصيد. I love getting into my boat and around the island. yes. طبعا هنا sailing. كلمة sailing هنا يعني إبحار حوالين الجزيرة. when water goes around and around لما الماء يلف fast this is called air. طبعا ده احنا بنسميه حاجة اسمها whirlpool. كلمة whirlpool هنا يعني ايه دوامة. whirlpool يعني ايه دوامة. اوكي. اللي بعد كده طبعا احنا بنحاول ناخد مع بعضينا امثلة كتير قوي exercises كتير عشان نقدر ايه نفهم الدنيا الفوكابلر ماشية ازاي. the meeting point يقول the meeting point between the land and the sea is called the. برضو هي نقطة التقابل بين السماء والبحر بنسميها ايه اللي هي ايه beach. بنسميها ايه beach. يعني ايه beach يعني الشاطئ. a fisherman's job is to fish at sea. وظيفة طبعا الصيادين catch fish يصطادي سمك. number 13 it was a very fun we were very exciting. طبعا احنا كلنا استمتعنا يبقى الفيلم كان ايه exciting. هنا كadjective صفة معناها ايه ممتع. there are millions of sea underwater. طبعا مخلوقات creature مخلوقات بحرية تحت ايه المية.
اللي بعد كده float is the opposite of، طبعا عكس كلمة float يطفو هي sink يعني يغرق ليه للأشياء. Number 16 this terrible experience had broken his body and soul means he was exhausted and yes. بيقول لك إن التجربة ديت حطمت نفسه وجسده و he was exhausted يعني متعب and هنا أفضل طبعا إن أنا آخد desperate هنا يائس. كلمة desperate هنا يعني إيه؟ يائس. أوكي. The boat was going great speed when it hit an iceberg. Yes. طبعا هنا اختار ايه؟ at going at great speed يعني سرعة ايه؟ كبيرة. Number 18 fishermen stories are often very strange and غريبة and uncommon يعني غير شائعة أو غير مألوفة. Number 19 windsurfing, swimming and sailing are طبعا دي عبارة عن رياضات مائية فنقول sea sports. أوكي اللي هي رياضة ركوب الأمواج والسباحة والإبحار. Some sea creatures fishermen طبعا هنا هناخدها كفيرب معناها terrify. هنا terrify يعني ترعب الفيشرمن اللي هي ايه الصيادين. As we got closer to the whirlpool كل ما نقترب للوايربول الدوامي everybody was كل واحد كان ايه terrified. هنا وصفت الأشخاص اللي هم ايه مرعوبين أو خايفين. Number 22 there was a terrible storm and most of the sailors fell overboard هنا يعني كلهم وقعوا على ظهر السفينة. He tied himself a pearl to avoid sinking يعني ربط نفسه ببرميل عشان يتجنب avoid هنا يعني يتجنب الsinking اللي هو الغرق. He looked older than he used to be so his old companions didn't recognize. كلمة recognize هنا يعني لم يستطيعوا التعرف عليه. I thought my life was over when we were the edge of the whirlpool. طبعا هناخد ايه هنا ده لسه قايلينها طبعا في الكلمات on the edge of the whirlpool على حافة ايه الدوامة. It was a horrible accident. I all a prayer and closed my eyes. طبعا هنا كان حادث رهيب عشان كده انا كل اللي عملته انه انا I said prayer and closed my eyes يعني ايه تليت صلاة and ايه قلت صلاة يعني وايه وغمضت عيني. Number 27 I thought my life was over means I thought I was going to اعتقدت ان حياتي انتهت يعني انا خلاص going to die. Okay. The ship has got two swimming pools and a shopping mall. It is yes enormous. Yes كلمة enormous يعني ضخم. It was very dark and I couldn't see yes clearly. طبعا هنا لم أستطع أن أرى إيه بوضوح. كلمة clearly هنا يعني بوضوح يعني كadverb. Yes. The heavier objects yes underwater more quickly than the lighter ones. معناها إيه بقى؟ الأشياء اللي الثقيلة طبعا بتغوص في المياه عن الأشياء إيه الخفيفة بسرعة. طبعا هنختار go down. كلمة go هنا down يعني إيه تغوص. Yes. During the storm my brother was very terrified. يعني إيه terrified؟ يعني كان خائف. About 3 years ago something yes happened to me. طبعا هنا بختار الايه طبعا اختار هنا ايه terrible. اختار هنا ايه terrible يعني مرعب او مخيف. Number 3 the was covered with clouds كانت مغطاة بايه السحب. There was a terrible storm coming yes ايه اللي كانت مغطاة طبعا بالسحب. هنا عايز يتكلم على الهورايزن اللي هو الأفق كان مغطى بالسحب. Yes there was a terrible storm coming وكان في سحابة ايه مرعبة
جاية. He came nearer to my ears and said yes words. طبعا ايه اقترب من اذنيه واتكلم ايه horrifying words يعني كلمات ايه مخيفة. He kept floating until a boat yes ها picked him up. picked him ايه up يعني التقطه الى اعلى. Terrifying experiences at sea are quite yes. وانا هاخد هنا ايه fortunate to fishermen يعني ايه, إيه محظوظة أو فيها حظوظ للصيادين. Some fishermen sometimes catch mysterious creatures in their nets يعني بيصطادوا مخلوقات إيه غريبة فين في الشباك بتاعتهم. Number 38. That's the longest fish in any fisherman can catch. It's is about 10 meters. طبعا طولها 20 متر يبقى it's length. it's a length يعني طول. اوكي. 39. We were waiting. We heard a loud noise. طبعا هنا هنقول while we were waiting بينما كنا منتظرين احنا سمعنا ايه ضوضاء عالية. We hear the call from the miners. We have our breakfast. يعني بمجرد ان احنا سمعنا النداء من المينرز اللي هي المزنة. We have our breakfast. احنا تناولنا الفطار بتاعنا. Yes. Number 41. The months of Ramadan the daily routine is changed. يبقى during يعني خلال شهر رمضان the daily routine الروتين اليومي طبعا بيتغير. Every رمضان Muslims can't eat the sunset. طبعا في رمضان المسلمين ما يقدروش يعملوا ايه ياكلوا قبل السانسيت اللي هو ايه الغروب. They visited us lunch time. هم زارونا طبعا عايز يقول ايه خلال lunch time. اوكي. طبعا هنا اختار ايه at lunch time. at lunch ايه time. ده اللي كل اللي كان موجود معانا على unit 21. اتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا معانا. تابعونا في الفيديوهات بتاعتنا. ما ننساش نعمل لايك للفيديو. دعمكم يهمنا. Thank you. Goodbye.